يا جماعه يلا نخرج يا جماعه. راح يا جماعه راح. طب انا بقول لك افتح الباب. انا بقول لك افتح الباب ما تزعليش. تعالى يا جماعه اتفضل يا باشا. عم ايدي اخش فيه عشان اشوفك. انت عرفت على الكابتن عايز افتح الباب. يا جماعه نفتح الباب يلا يا جماعه يلا نخرج يا جماعه. راح يا جماعه راح. طب انا بقول لك افتح الباب. انا بقول لك افتح الباب ما تزعليش. تعالى يا جماعه اتفضل يا باشا. يا جماعه نفتح الباب يلا يا جماعه يلا نخرج يا جماعه.